استنى يا حاج فميدو. ايوه توشك. امبارح انت ما سمعتش عن الخناقه خالص. لا ما سمعتش كنت ناي. يا اخي روح، ده انت فاتك نص عمرك. امبارح بقول لك صباح تنفار كانوا دايرين على السكه هنا. ها وعملتش معاهم؟ عملتهاش بقى شغل عالي بقى. بتبتشام اللي كان بياخد بنيه ما كنتش بشوفه قدام. يا راجل لا. اوه يعني انا مصاحب قام تبتشام على كده. يلا يا باشا. عشان لا في واحد ضربني. في واحد ضربك؟ ضربك كيف يا؟ ضربني واحد هناك كده. ما اعرفش ان انت صاحبي. يا ابني ده انا مصاحب قام تبتشام. انت ابوي يضربك ايه؟ انا عايزك بقى طل ده واحد بس. انت امبارح ضربت 7. تعالى وريني. يلا نوريك. وريني يا هو ده اللي ضربني. ضربته كيف بقى؟ انا عايز اعرف. قدك ده عشان تضربوه وبعدين ده جاي عني تضربه كيف؟ مش ده اللي ضربني. بطلوا افترى شويه. امال مين اللي ضربوه؟ انا ما اعرفش مين اللي ضرب. مين اللي ضربه كده؟ ده اللي ضربني. ايه؟ ده اللي ضربني. بيقول لك ده اللي ضرب. ضرب. انت الضرب بيلزق يعني. روح يا جدعان. يلا خد ابنك واتكل على الله. ما تجيش عندي. روح. ماشي يا باشا. سلام عليكم. انت بقى اللي ضربت 7 امبارح. 7 يا عم. ده انا كداب. استنى يا حاج.